السلام عليكم يا شباب. ان شاء الله النهارده هنشرح نكمل الليكتشر اللي كنا بنشرح فيها جاما اند بيتا فانكشن. احنا خلصنا جاما مع بعض المرة اللي فاتت، وكنا بنتكلم ان جاما دي هي عبارة عن زي ما احنا قلنا جاما فانكشن هي عبارة عن ايه؟ generalization للn فاكتوريال، وخدنا الرول بتاعتها وابتدينا نتكلم في جاما فانكشن مع بعض. خدنا الحاجات يعني كل ده احنا المفروض شرحناه في الليكشر اللي هي كانت آخر مرة موجودة. تمام. النهاردة إن شاء الله هنبدأ مع بعض في بيتا فانكشن. إن بيتا فانكشن ديت كنا عايزين نقول إن هي عبارة عن زي ما احنا كنا بنقول كده، يعني تعتبر الجاما فانكشن فاكتوريال في 1 بارامتر اللي هو ال n. لكن لو احنا عايزين فاكتوريال ل 2 بارامترز يبقى هي بيتا فانكشن، زي ما هو مكتوب ان the beta function is two parameters composition of gamma function. تمام. وزي ما احنا هنشوف كمان شوية ان البيتا فانكشن في الاخر هي بترجع لجاما فانكشن. تمام. طيب البيزك رول البيتا فانكشن هي عبارة عن ايه؟ ان بيتا ام وان يبقى هي السيمبل بتاعنا هو عبارة عن البيتا. تمام. الام والان هم دول عبارة عن التو بارامترز الموجودين. هي عبارة عن integration from 0 ل 1، يبقى لازم نخلي بالنا مش من 0 لإنفينيتي زي جاما فانكشن. دي integration from 0 to 1 x power m minus 1 1 minus x power n minus 1 dx. يبقى التو بارامترز الموجودين عندنا موجودين على يعتبر هنعتبرهم تو براكتس. البراكت الأولاني x وده الباور بتاعه m minus 1، والبراكت التاني اللي هو عبارة عن 1 minus x وده الباور بتاعه n minus 1، والm and n greater than 0. تمام. في رول تانية بتقول ان بيتا m و n هي عبارة عن 2 integration from 0 to pi over 2 sin 2m minus 1 theta cosine 2n minus 1 ثيتا دي ثيتا. تمام. طب احنا عايزين نسأل نفسنا دلوقتي البيزك رول بتاعتنا هي انتجريشن فروم 0 1. يبقى احنا دلوقتي عايزين نعمل بروف. البروف بتاعنا دهوت هو عبارة عن السكند فورم لبيتا فانكشن. هنعمل له بروف مع بعض ان شاء الله حالا. ان شاء الله هرفع لكم البروف ده. احنا قلنا ان بيتا ام وان، بيتا ام وان كانت عبارة عن integration from 0 ل 1 x power m minus 1 times 1 minus x all power n minus 1 dx. طب احنا عايزين نعمل بروف بقى لل trig functions form. تمام. هنعمل substitution. هيقول لي let ان ال x equal sin squared theta. زي ما احنا متعودين طالما هعمل substitution يبقى لازم هعمل حاجتين اتنين. لازم change dx to d theta، دي حاجة. الحاجة التانية change the limits of x to limits of theta. اوكي. عشان نقدر نحصل على ال dx substitution يبقى differentiate. يبقى ال derivative of x ده عبارة عن dx derivative sin squared theta ده عبارة عن 2 sin theta cosine theta دي theta. اوكي. طيب دلوقتي الاكس بتاعتنا varies from 0 to 1. لو if we substitute by 0 يبقى 0 equal sin squared theta. ال first angle with sin equal 0 هي عبارة عن theta equal 0. اوكي. طيب لو سألنا نفسنا ال first angle sin theta equal 1 يبقى هنلاقي ان الانجل دي sin باي over 2 equal 1. يبقى then الانتجريشن of from 0. هنعمل substitution في البيتا function. then beta m و n will be integration from 0 to pi over 2. okay. x will be, we know that x power m all power n equal x power m times n. okay. Then sin squared theta power m minus 1 will be sin power 2m minus 2 theta.
1 minus sine squared theta all power n minus 1 d theta will be 2 sine theta cosine theta d theta. Okay, we will simplify this equation. The integration will be integration from 0 to pi over 2. We have 2 here, 2 will be outside integration. Okay, 2 sine power 2m minus 1 times sine power 1. We add the powers, b is equal, then add powers, will be sine 2m minus 1 theta. Okay, طيب 1 minus sine squared equal cosine squared. Cosine squared power n minus 1 will be cosine power 2n minus 2 times cosine power 1 will be cosine power 2n minus 1 ثيتا دي ثيتا. وهي دي الفورم اللي احنا عايزين نوصل له. يبقى ده will be the first proof. اوكي، يبقى احنا وصلنا للبروف بتاعنا اللي هو بيتا ام و ان equal to integration from pi over 2 sin 2m minus 1 theta cosine power 2n minus 1 theta d theta. اوكي، بعد كده هنتكلم على properties of beta function. الفيرست one ودي اهم واحدة، ان بيتا ام و ان هي عبارة عن بيتا ان و ام، يبقى دي symmetric function. تمام، equal جاما ام times جاما ان جاما ام بلس ان. يبقى بيتا ام و ان عبارة عن جاما ام times جاما ان all over جاما ام بلس ان. اوكي، second one بيتا ان and 1 minus n equal باي sin n باي. اوكي، طيب if we want to prove this property number 2. اوكي، احنا ممكن نرجع للجاما substitution of beta function. اوكي، I will explain this in our lecture notes. From beta substitution of gamma function beta n and 1 minus n will n not an integer, positive or negative integer, then will be gamma n times gamma 1 minus n divided over the summation of these parameters n plus 1 minus n. N will be cancelled with n. Okay, then will be gamma 1 equal 1. From properties of gamma we have gamma n times gamma 1 minus n and n not positive or negative integer, then will be equal to pi over sin n pi. Okay, property number 3. Number 3 gamma half and half equal pi. Okay, we can prove this by gamma half times gamma half divided over gamma half plus half gamma 1. Gamma 1 equal 1. Gamma half will be root pi divided over 1. Root pi times root pi will be pi. Okay, I will remove this. By the same manner we can prove that in beta 1 over 3 and 2 over 3 equal to root 3 pi over 3. Beta 1 over 4 and 3 over 4 equal pi root 2. Okay, we have proved beta u v equal trig rule 2 integration from 0 to pi over 2 sine 2u minus 1 theta cosine 2v. We can prove the first one beta m and n equal beta n and m, or beta u and v equal beta v and u.
Okay. To prove this, we can return to the basic rule of beta function. Beta u and v equal integration from 0 to 1 x power u minus 1 1 minus x power v minus 1. اللي احنا عايزين نوصله ان الباور اللي هو موجود على الاكس يبقى موجود على البراكت، والموجود على البراكت يبقى موجود على الفاريبل الموجود عندنا. عشان كده مش هنقدر نشتغل على الاكس، عشان كده يعني لازم نعمل substitution. we must substitute by let 1 minus x equals to y. Okay. Then dx equal negative dy. Okay. x here equal 1 minus 1. اوكي. زي ما احنا لسه قايلين من شويه، طالما هعمل تشينج في الفاريبلز تمام يبقى لازم اعمل تشينج للليميتس. ان احنا عندنا الاكس بتاعتنا varies from الاكس varies from 0 to 1. الواي بتاعتنا varies from when x equal 0 y equal 1 when x equal 1 y equal 0. Then our integration will be beta u and v equal integration from 1 to 0. Okay. X will be 1 minus y power u minus 1 times y power v minus 1. Dx will be negative dy. We know that when definite integral with negative sign, we will switch the lower and upper limits of integration. Okay. Then for this sign, we will rearrange our integration to be integration from 0 to 1 y power v minus 1 1 minus y power u minus 1 dy. This is equal to beta v and u. Okay. دلوقتي يا شباب احنا عايزين نشتغل ببيتا as a tool to solve or to evaluate the following integrals. Like number 3, we will choose some of these problems. I will choose number B and C. We will solve these problems now inshallah. For problem number 3 B, evaluate the following integration from 0 to 2, not from 0 to 1. X squared dx divided over root 2 minus x. Okay. لما نيجي نبص على المسألة ديت هنلاقي ما فيهاش exponential function. خلاص طالما ما فيهاش exponential function أو logarithmic function يبقى يعني إن شاء الله هتبقى تندس to beta function. يبقى احنا هنبتدي نحاول نوصل المسألة بتاعتنا to standard form. Okay. Standard form will be integration from 0 to x squared times 2 minus x all power negative half dx. Okay. It seems like beta function, but we have some problems. First problem, أول problem موجودة عندنا هي عبارة عن ال 2D. ما ينفعش يبقى فيه موجود 2. فاحنا ممكن نتصرف في المسألة دي بطريقتين. First one, take 2 as a common factor. Okay. Second one, substitute by let x equal to y. Okay. Then dx equal to dy. Okay. When x varies from 0 to 2, ly بتاعتنا varies from 0 to 1. Okay. نحاول بقى نوصل المسألة بتاعتنا لستاندرد فورم. Okay. Sorry.
our integration will be equal integration from 0 to 1. Okay, x squared will be 4y squared. Okay, 2 minus 2y all power negative half. Okay, dx equal 2 dy. هيبقى عندنا القصة ديت عبارة عن 4 times 2 ديت عبارة عن 8. لما ناخد ال 2 common factor هتطلع 2 power negative half، معناها 1 over root 2 integration from 0 to 1 y squared 1 minus y all power negative half dy. تمام. ودي لو احنا شايفين دي عبارة عن standard form البيتا function. تمام. هنبتدي ان compare الباور بتاعتنا ال m minus 1 equals 2 n minus 1 equal negative half يبقى m عندنا equal 3 و n equal half. okay, we will substitute then I equal 8 over root 2 beta 3 and half. This is will be 8 over root 2 gamma 3 gamma half over gamma 3.5. To simplify this, eight over 2 gamma 3 equal factorial 2. Gamma half will be root by divided over 3.5 will be 2.5 times 1.5 times 0.5 gamma half root by cancelled with by calculator we can find this value. Okay, number 3c, I equal integration from 0 to a. Okay, y power 4 root a squared minus y squared. Okay, dy. لو احنا عملنا modification في المسألة بتاعتنا هنقول ده integration from 0 to a y power 4. لو خدنا ال a squared as a common factor. okay, ال a squared هتطلع برا الروت. تمام، ب a، وهيبقى الروت عندي بقى عبارة عن 1 minus sorry I will not write a root. okay. مش هكتب الروت ده. هيبقى عبارة عن 1 minus y squared over a squared all power half dy. instead of y squared or divided a squared احنا عايزين هنا ايه variable power 1. then نعمل substitution let ال x equal y squared over a squared، اللي ده معناه ان ال y equal a x power half. اوكي. هنعمل السبستيوشن بتاعنا بقى، بس نعمل differentiation الاول. يبقى الديريفاتيف بتاعنا هو عبارة عن ان dy equal a over 2x power negative half dx. اوكي. طيب ال y بتاعتنا varies from 0 to a، يبقى ال x بتاعتنا varies from when y equal 0 x equal 0. when y equal to a then x equal to 1. يبقى الليميتس بتاعتنا ابتدت تتظبط. اوكي. نرجع تاني. الانتجريشن اللي قدامنا هيبقى الاي
equal a integration from 0 to 1 y power 4 يبقى a power 4 x squared okay 1 minus x all power half dy معناها a over 2 x power negative half dx اوكي. لما ناخد ده نعمله simplification بقى عندنا، فيبقى في عندي هنا a وهنا برضو a power 4 و a يبقى ده عبارة عن a power 6 يبقى ال i equal a power 6 divided over 2 اوكي. x squared times x power negative half تبقى عندنا x power 3 over 2 اوكي. وهنا 1 minus x all power half dx standard form of beta. هنعمل comparison between the power of beta and the power of this integration. يبقى n m minus 1 equal 3 over 2 يبقى معناها ان ال m equal 5 over 2 n minus 1 equal half يبقى ال n equal 3 over 2. يبقى احنا نقدر نقول على الانتجريشن بتاعنا ده ان ال i equal a power 6 over 2 beta 5 over 2 and 3 over 2 اللي هي هتبقى عبارة عن a power 6 over 2 gamma 5 over 2 gamma 3 over 2 divided over 5 over 2 plus 3 over 2 equal gamma 4 اوكي. يبقى احنا ممكن نحسب ده هيبقى عبارة عن a power 6 divided 2 factorial 3 اوكي. gamma 5 over 2 means 2.5 okay 2.5 means 1.5 0.5 gamma 0.5 اللي هي root باي 3 over 2 معناه 1.4 1.5 يبقى عبارة عن 0.5 جاما 0.5 جاما 0.5 root باي اوكي. باي كالكوليتر يبقى احنا نقدر نحسب الكلام ده. لو احنا رجعنا للباوربوينت تاني هنلاقي فيه examples number أو problem set number 4 number 4 بيقول لي أنا عايزك تحسب integration from 0 to pi over 2 sin power 6 theta d theta. طيب هو بيقول لي in terms of special function or beta function or gamma function اوكي. لما نيجي نعمل comparison لدي احنا قلنا كان فيه رول عندنا لبيتا m و n عبارة عن 2 integration متنساش ال 2 دي يا ريت من 0 لباي over 2 sin power 2n minus 1 theta cosine 2 2m minus 1 theta 2n minus 1 theta d theta اوكي. sorry تمام. هنعمل comparison بين الاتنين دول هنلاقي ان الاتنين identical من 0 لباي over 2 اوكي. بس يبقى احنا عندنا هنا نخلي بالنا في الاخر بس من التول اللي احنا اتفقنا مع بعض عليها ان لو احنا عملنا comparison هنا هيبقى ان 2m minus 1 equal 6 then m equal 7 over 2 اوكي. طب كوزاين مش موجودة، الكوزاين مش موجودة معناه ان الباور equal 0 يبقى 2n minus 1 equal 0 يبقى then ال n equal half تمام. يبقى الانتجريشن ده لو احنا عايزين بقى نحوله لبيتا فانكشن يبقى then ال i ده عبارة عن ال 2 تتحول لهاف بيتا of 7 over 2 and half اوكي.
اللي هي في الآخر هتبقى equal half جاما 7 over 2 جاما half divided over 7 over 2 يبقى 8 over 2 جاما 4. انت تقدر تحسبها بقى كايه كفاليو. اوكي، بنفس الكونسبت اللي احنا اشتغلنا بيه هنا. تمام، هو بيدينا النمبر بي in problem set number 4 integration of from 0 to pi over 2 cosine sine power 3 theta cosine squared theta. تمام، يبقى احنا برضو دي عبارة عن بيتا فانكشن. اوكي، هنعمل comparison. يبقى انا عندنا ان 2m minus 1 equal 3 يبقى m equal 2، ان 2n minus 1 equal 2 يبقى ال n بتاعتنا equal 3 over 2. يبقى انا ممكن اقول ان الانتجريشن ده في ستيب واحدة ده عبارة عن half بيتا 2 and 3 over 2، اللي الانتجريشن بتاعنا ده هيبقى عبارة عن half جاما 2 جاما 3 over 2 divided over جاما 7 over 2. ان احنا برضو ممكن نحسبها مع بعض زي ما حسبنا في الاكزامبلز الاولانية. نمبر 6 بتقول evaluate in terms of special functions or beta function or gamma function integration from 0 to infinity dy divided over 1 plus y squared. اوكي، برضو هنبتدي نبص مع بعض، هنلاقي ان احنا 1 plus y power 4 هيبقى صعب جدا ان انا اوصله للفورم اللي هي بتقول x power m minus 1 times 1 minus n. هتقول لي طب ما في variable مش موجود، ممكن اقول ان الفاريبل ده يبقى موجود باور 0 لكن هتبقى صعب عليه. لكن الغريب عندي هو الانتجريشن from 0 to infinity. فابتدينا نبص نقول نجرب مع trig function substitution of beta function or trig form of beta function. فابتدينا نقول نفكر كده، فواحد قال ايه، انا عايز اتخلص من ال 1 plus y power 4، يبقى انا محتاج 1 plus function equal to function. بس ما عنديش حاجة في كده في التريك فانكشن، انا عندي 1 plus حاجة سكويرد. تمام الكلام ده كده ايكوال تو كذا. الرول دي لو انتوا فاكرين هي عبارة عن 1 بلس تان سكويرد ايكوالز تو 6 سكويرد، ودي اشهر من 1 بلس كوتان سكويرد ايكوال كوسيك سكويرد. اوكي، فبالتالي انا قلت ايه، ان انا ممكن اشيل الواي باور 4 واحط مكانها تان سكويرد. اوكي طيب يبقى الكلام ده معناه ان الواي بتاعتي عبارة عن تان ثيتا وهنا روت تان ثيتا. اوكي، لان زي ما احنا اتفقنا ان واي باور 4 هحطها بتان سكويرد، خلاص يبقى الواي عبارة عن 2 اوفر 4 يبقى روت تان واي. طيب يبقى انا الدي واي بتاعتنا هتبقى عبارة عن ايه، هتبقى عبارة عن 1 اوفر 2 روت تان ثيتا. طيب ديريفاتيف تان ثيتا عبارة عن 6 سكويرد ثيتا دي ثيتا. طيب نبتدي نبص على الليميتس. الواي بتاعتي فاريز from 0 to infinity. الثيتا بتاعتنا بقى لما نحط عندنا الواي equal 0 هسأل نفس السؤال اللي هو عبارة عن ايه. احنا كلنا عارفين او ان كأن بنقول ان الواي سكويرد، عشان اسهل عليك، ان الواي سكويرد equal هكتبها لكم هنا برضو عشان تبقوا شايفين انا بتكلم معاكم في ايه. لو احنا قلنا ان الواي سكويرد equal tan سكويرد يبقى معناها ساين سوري y equal روت تان واي، يبقى الواي سكويرد equal تان ثيتا، يبقى معناها ساين ثيتا اوفر كوزين ثيتا. اوكي، طيب هسأل نفسي سؤال بقى، لو الواي بزيرو، زيرو سكويرد بزيرو، طب ايه الانجل بتاعتي اللي تخلي ان ساين اوفر كوزين بزيرو؟ يبقى انا محتاج الساين هي اللي بزيرو والكوزين هي اللي بوان، فبص الاقي ان ديت عبارة عن الزيرو. طيب الحاجة التانية،
لو انا عايز الواي بانفينيتي، انفينيتي معناها كأني بقول 1 اوفر 0، يبقى انا عايز اسأل نفسي سؤال، ايه الانجل اللي الساين بتاعتها ب1؟ اول انجل تقابلني الساين بتاعها ايكوال 1 والكوزاين ايكوال 0، هنبص نلاقي دي اللي هي باي اوفر مين؟ اوفر 2. يبقى احنا هنلاقي كده ان الانتجريشن بتاعنا ابتدى يظبط الليميتس بتاع اللي كانت موجودة عندنا. طيب يبقى نرجع للانتجريشن اي تاني، هيبقى عبارة عن integration from 0 to pi over 2. نركز مع بعض بقى. أنا عندي دي واي أو 1 over 1 plus y power 4، أوكي، ودي واي. خلاص هنعمل السبستيوشن بتاعنا، يبقى 1 over 1 plus y power 4 يبقى 1 plus tan squared theta، أوكي. دي واي يبقى معناها sec squared theta divide over 2 root tan ثيتا دي ثيتا، اوكي. تعالوا نعمل سمبليفيكيشن صغير بقى. طبعا انتوا عارفين ان السيك 1 اوفر كوزاين ايكوال 1 اوفر كوزاين، والتان زي ما احنا قلنا ساين اوفر كوزاين، وان 1 بلس تان سكويرد one plus tan squared ثيتا equal sec squared ثيتا، اوكي. يبقى نرجع لكلامنا تاني، يبقى المسألة بتاعتنا هتبقى عبارة عن integration from 0 ل باي over 2 1 over sec squared. يبقى ممكن نقول ان ده يكنسل مع ده، اوكي. طيب في الحالة دي هنعمل ايه بقى؟ في الحالة دي هطلع ال1 over 2 بره. طيب 1 over root tan ثيتا، يبقى دي معناها ساين over كوزاين، الكوزاين تطلع في النيميريتور عندنا فوق، فهتبقى دي عبارة عن كوزاين باور هاف ثيتا، وعندنا هنا هو ساين باور نيجاتيف هاف ثيتا دي ثيتا. فاهمين العملية جت ازاي؟ ان الساين دي التان هتبقى ساين اوفر كوزاين، فكأن المسألة بتاعتنا عبارة عن روت كوزاين اوفر روت ساين. روت كوزاين معناها كوزاين باور هاف، 1 اوفر روت ساين معناها ساين باور نيجاتيف هاف لما تطلع لفوق، اوكي. هنبص نلاقي ده بقى عبارة عن ستاندرد فورم، اوكي. يبقى انا ممكن اتايمز في 2 وديفايد اوفر 2، يبقى دي عبارة عن في الاخر ده عبارة عن 1 اوفر 4. تمام الكلام ده بيتا. هنشتغل مع بعض الشغلانة الصغيرة دي اللي هي عبارة عن ايه؟ ان m 2m minus 1 equal negative half، يبقى الام بتاعتنا عبارة عن 1 over 4، سوري، وان 2n minus 1 equal half، يبقى تبقى دي 3 over 2، يبقى دي ال n عبارة عن 3 over 4. نرجع لمسألتنا تاني، يبقى دي عبارة عن 1 over 4 and 3 over 4، اوكي. يبقى دي عبارة عن 1 over 4 جاما 1 over 4 جاما 3 over 4 divided over جاما 1، دي هتبقى عبارة عن 1 over 4 ساين سوري باي over تبقى عبارة عن باي over ساين ان باي، يبقى ساين باي over 4. ساين باي over 4 1 over root 2، يبقى ده هيبقى عبارة عن باي root 2 over 4 or باي over 2 root 2، اوكي. وان شاء الله نتقابل مع بعض على زوم ان شاء الله في ميعاد هبعتهولكوا على الجروب، وبعدها ان شاء الله نحدد اللي عنده اي سؤال نجاوب عليه. الف شكر لحضراتكم، وربنا يوفقكم ان شاء الله ويحفظكم ان شاء الله باذن الله. شكرا جزيلا.